عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ شوية اليوم رانا الخميس، كاوتري تهدى قلت لكم صحة عيدكم. انا هنا في تهلاوي، ها الله يشيركم. هنا رانا في التهويده، هنا l'adresse تاع ال militaire، هنا وين يفوتوا كاع تاع ال social تاعهم. هنايا رانا هاودين منا تهويده تاع راس العين. هذه هنا tirer pistolet، tir au pistolet ولا فلفله الحمراء. هاد البلاصة معروفة، هنا يقولوا واحد من الناس اسمه مقلة، يقولوا على مقلة. لا كاينش واحد ياخذ دارته، ها عطية شي واحد وصاي تاع 30 سينا biberon تاع ادم. تحوس في الشوارع سينا biberon تاع ادم، ها كنا تحت هنا ولا معليش. ها حطيت انا باين فوق الاخر شي واحد خليه. ايوا شي غالي شي، ها فين هذا؟ هو كرة كبير، كرة حبسه. انا في تهويده تاع الساعين من هادو يعيطولهم بني وسكت، هادو اللي en face فوضاوي، هادو بكري، هادو تاع الثمانينات. La plantation تاع راهي فوقا ياسين سمعنا déjà ما لقيتهاش. في حزامة، حزامة انا هاودي واو حزامة. انت ما تهضرش معايا، ما بغيتش تلبس اديداس. ها انا باش نخرجو directement نود على راس العين مزيان، دارو بودرو طاوي تاع ما هنا. جماعة stop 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 stop، ديرو stop تاع ساعة من خطرة صرا accident هنايا، surtout كيما هذا اللي راه من هنا جا دارو دودار العام اللي فات، واحد مسكين الله يرحمه هنايا. انا قاعد كاوتر بكري كاين اللي يعرفوا بلاصة، هاد البلاصة كنسموها الشرقية. هنايا كان سطاد تاع تيف، ما كانش كاع الطريق هادي، كانوا يهودوا منا من هاد الدروج هاهما هادو، راهم دروج تاع الشرقية. هذا كان سطاد تيف، هادو كاش واحد يعرف من شوية غادي يقول الشرقية يعيطوا. ما كانش كاع الطريق، كان طريق هكا خاوية. كان تيف هذاك الابيض، التراب الابيض كيما اللي راه فوق في هاكا التراب كان فيه الارض يلعبوا فيه. من بعد داروا stade ça y est فتناه، ستاد سموه ام درمان، لا كابيندا، داروا ستاد سموه كابيندا الفوق. اللي عايش كملنا يعرف هاد الشيء. انا في سيد الهواري من ريد فيليب، طلعت على ريد فيليب عند داك الجبار. ما هاد الخطرة ما ريحتش عليه، danger مول كليو direct فات مول اطوز من موراه وفات كوتك راه كوتك. على سيد الهواري بولفار ستالينغراد، هذا كاين البيانه هنايا، كاين la mairie سيد الهواري. كاين كانوا يدفعوا باسبورات la mairie، كانت على la droite منا البيرو وتحت كانوا يخدموا الباسبورات. الناس في واحد الوقت كانت ازمة تاع باسبورات، تجي على 4 تاع الصباح الناس دايرين كره تاع باسبورات هنا بكري. و la mairie كانت على la droite منا في واحد هاي لهنا، مانيش عارف شنو داروا فيها، بلاكام داير مكتبه البلدية. كانت la mairie بكري، وكان boucher تاع الدولة، boucher تاع الدولة منا كان يجيب ال congelé. بعدا كي passeport وقيلا طلعوا في لا دايرة ومانيش عارف شنو، ردوها la mairie هنا تحت على la gauche منا قريب ال rond-point. La mairie راهي هنايا. نشوف فيه normal، بصح هنا في التليفون راهي clignoter نيشان. جودة التصوير. la mairie راهي هنايا، فتناها، هاي فتناها مع جودة التصوير. OPG اللي راهي هنا في سيد الهواري، هذا اللي يعرفوه مع OPG. غادي هذا المقر غادي يحولوه، غادي يبنوا مقر جديد boulevard des Lions، ما جيت confiserie du Bonheur وكاع، حتى داروا سوناغاز وداروا المقر الجديد تاع l'OPG، هذاك راهم في البنيان تاعه، راهم يبنوا فيه تاع l'OPG، ديوان OPG كاع، office OPG عقاري ولا شي تاع الحوت. انا ما عرفت من ال congé تاعي شهر هكا، شهر لا رحت في ال congé. نهار اللي جا مصطفى، نهار جا مصطفى نيشان، شتا مصطفى دروك فات علينا 50,000. مصطفى غادي تشوف فيديو 50,000. مصطفى يعاونك des courses على العيون ويجيب 50,000. قلت لكم عندي صاحبي طاكسي كاش course hors ولاية ولا، ها مصطفى اللي يسحق numéro تاعه نعطيك التليفون تاعه، هو ثاني كي commenter لك. هاي الله يحفظه ويخليها بنته صغيرة حورية. اش قالت لك المغرب؟ اش قالت لك؟ اش قالت لك على، اش قالت لك على امها؟ اش قالت لك؟ تسلم على امها؟ هذا قال لها قولي لها هي. هنا الدخلة تاع la pêcherie هنا. انا منا يدخلوا صحاب l'aviron، صحاب الاخر. صحيت خويا، بارك الله فيك.